الفيديو الذي سنراه اليوم كلما رأيته أتذكر أهل النار وأشمئز منه. هؤلاء الذين سنراهم الآن وهم في هذا المجلس الذي يزعمون أنه حسيني، باحمرار في الجو، بظلام، ببكاء، بصراخ وعويل، وهم يضربون على ظهورهم وعلى وجوههم ويتساقطون واحدا تلو الآخر، ويزعمون أنهم بهذا يتقربون إلى الحسين. نعوذ بالله من البهتان. لا يستبعد أن يكون هؤلاء سكارى ورب الكعبة. تذكر يا من تريد أن تتشيع أو من تفكر في التشيع، تذكر أن هذا سيكون مصيرك إذا أصبحت شيعي. شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟